هدامك يا ولاد مجدود، وصابحنا الفقر والجوع. صبح الفتهم مشدود، شنبك سم وخيك من شهر مرفود. قالوا صالح عام عشان قال العود في العود. حمد يا رب غير من قول هديك البغلة في الإبريق، كان ودوها بيت اشباح وكان دقاه زول هالفوت. هدامك يا ولاد مجدود، وصابحنا الفقر والجوع. صبح باب التكل مسدود، قبل حتى الملح في البيت، وش نهم الملح في البيت وقت من الحد ما موجود. دحين اولاد هم داير ما قالوا ناس انجاز، وش نسوى لنا غير ما حرقوا الفضل بالجاز. كل شيء تنسعف في السوق مع الكبريت للطايوب، وكان جانا البخت تموين رتل سكر وصابونتين نجيب من وين؟ واخوك مرفوض وعدمان الشهر ملين. اي زعزعت كوس الدين مشات الثمانية بتمامون، لقيت جابولة تلفزيون سمحوا كبير تشوف الصورة بكل لون. وقت في نشرة الأخبار صار مكة البلد اضحك، يضهم كبار ومزموم الكرش بزرار، ولا مهموم ولا زعلان وشيهو يداري بالألوان. وقت في حشائش طباق نار طريق رفض الولد والجوع وسلت مع الغبين الحار. ريتك يا ملك فد يوم يخلي الجوع عينك متنوم، ريتك يا ملك فد يوم تحس بقصة المظلوم. دحين أولاد هم دال معلومة على الدين، مدام قولهم كلام الله وفي عالم ما في على الصالحين. كتير فيهم حجار وبالقرآن كمان تجار وكذابين. أكرم بنزين أجاز يقولوا لك قراءة الله، وكان صعب الرخيص والغالي في التموين يقولوا لك ده غضب الله، وكان المويه يصيب حاطين يقولوا لك ده من أمريكا والعملاء حمون الشاب ولاد الكلب عشان الشعب يحرم تب ويقبل من صراط الدين. وده المعلومة الدين كان كنز الذهب والمال ملايين تسوي جبال، وعربات تخطف العين، وبنيان قصر في قصور، وحاط الله وكتاب الله أكاد دونة تفسر أكان سوين أفي ويضل يا مسكين.